شي كيستيون أميرة شي كيستيون ما عنديش ها ما عنديش شوفو كان سهلة. صافي واخا داكو كيبان لكم السجل اللي مكتوب هنا ياك وين السجل؟ صافي داكو دونك دائما ملي كتشوفوا ليكزارسيس بحال هادشي هذا فيه انيكواسيون في الاول وشي حوايج اخرين من بعد سافو دير بان هادشي هذا كامل اللي كيجي من بعد راه عنده علاقه بهاد ليكواسيون اللي غادي تعملوا هنا داكوغ يعني ما تحلوش هادشي هذا indépendamment de la première question. D'accord. Donc je commence. Première question, résolution d'une équation. Donc les équations اللي عندكم في l'examen في الباكالوريا ماشي في l'examen national. في الباكالوريا عندكم l'équation ديال premier degré sous la forme ax plus b égale 0 ou ديال deuxième degré ax carré plus bx plus c égale 0 pour les équations. ou les équations تاعهم même chose كاينين ديال البروميير ديغري وديال الدوزيام ديغري اي ايكواسيون عطاو لكم راه ميمكنش تكون خارجه على هذا الاطار هذا داكوغ دونك pour résoudre une équation du deuxième degré راه كتعرفوا القاعده جو calcule delta égale b carré moins 4ac ça fait 1 et 25 J'ai 25. تبان هاد لي كالكول باش ما نغلطش في حاجه strictement positif. Donc cette équation admet deux solutions réelles. x1 égale moins b et moins 1 moins 5 sur 2 égale moins 3 x2 égale moins 1 moins b plus racine de delta sur 2a. Ça fait 4 sur 2 égale 2. حاجة أخرى بقاو دايما تكتبوا اس لا في لي كومبلكس ولا في les équations dans R. S ضروري هاد ال S. L'ensemble des solutions c'est moins 3, 2. Oui, c'est simple. Ce qui m'intéresse هما les équations اللي غادي يجيو من بعد. اللي عنده شي سؤال يوقفني. ندى ما كايناش هنايا ندى حماموش مكاينش عندها بروبليم في لي زيكواسيون ديال الدوزيام في لي زينيكواسيون ديال الدوزيام دوغري واخا ابروبو ديال لي زينيكواسيون ديال الدوزيام دوغري دابا ديال لي زيكواسيون اون ايكواسيون كومون اسكون بروسيد شايف فيكم يعطيني الطريقه أولا خاص نعرفو لي سوليسيون ديال ليكواسيون ومن بعد نعملو فاكتوريزاسيون من بعد لو طابلو سي. D'accord. Supérieur ou inférieur ou strictement supérieur ou inférieur à 0. بالنسبة لهنايا il faut distinguer تقدروا ديرها ديريكتومون غير بالطابلو دو سين delta égale 0 delta strictement positif delta strictement négatif كاينين 3 cas. اعطوني لو سين دون لو بروميير كا شايف فيكم اعطيني لو سين هذا دي رابيل اللي هما الادوات اللي هما ضروريين دي رابيل. الا كان دلتا ايكال 0
أميرة إلا كان دلتا إيكال زيرو شنو هو لو سين ديال أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي؟ أميرة إلا كان دلتا إيكال زيرو شنو هو لو سين ديال أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي؟ عرفت نسيت. هادي ضروري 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 ضروري. Ça s'annule en moins b sur 2a ملي كتنعدو وفي كلشي لا في هاد الجهة ولا في الجهة الأخرى سين دو أ وحتى في الجهة الأخرى سين دو أ. داكوغ. وشنو هي لا فاكتوريزاسيون ديال أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي كتجي إيدونتيتي روماركابل إلا كان دلتا إيكال زيرو. هادي ديال لو كاد دلتا إيكال زيرو. خديجة عطيني لو كاد ديال دلتا ستريكتومون بوزيتيف. كيكون سين دو أ موان انفيني x1 و x2 plus l'infini. Le signe contraire de a sur x1 x2 l'intervalle x1 x2 permet ça. داكوغ. دونك هنا كتحسبو نعطي لكم طابلو السيني ديال هاد الكا بارتيكولير. الفو كالكولو إلا كان دلتا بوزيتيف وزدنا غير إذا حسبنا الدلتا وجدنا زيرو صافي كان عندنا طابلو سين موراها. بيان سور بيان سور ديريكتومون سون ديمونستراسيون لأن هادوك عندكم في الأدوات اللي تقدروا تستعملوهم. إلا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف كتحسبو إكس أن و إكس دو شحال كيساويو وكترتبوهم على حسب كيف ما مرتبين. لو بلي بوتي هو الأول عاد لو بلو غرون على برا ديال لي غاسيني سين دو أ. شكون هو هاد لو نومبر سين دو أ و بين لي غاسيني سين كونترير دو أ كونترير دو أ. savez هذا لو دوزيام كاد ديال دلتا ستريكتومون بوزيتيف. وإلا كان دلتا ستريكتومون نيجاتيف دلتا ستريكتومون نيجاتيف كاين إكس أن و إكس دو ولا ما كاينينش؟ Monsieur, l'ensemble R ما كاينينش ولكن l'ensemble C كاين. داكوغ مزيان. دون R ما كاينينش دون R ما كاينينش كوريكت. دون سي كاينين ولكن لورسكون بارل دو سيني الإشارة لو سيني في لونسامبل سي ما كاينش لو سيني ما كاينش هاد لو نومبر بوزيتيف و هاد لو نومبر نيجاتيف. دونك انا في هادشي اللي كنهضر فيه انا هنايا كنهضر غير على ار. الا كان دلتا نيجاتيف سيني دو أ. سيني دو ا من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني. صافي هادو هما لي زيكواسيون اللي خصكم تكونوا عارفينهم. دابا غادي نرجع للإكزيرسيس. كتسمعني مزيان ولا خصني نزيد نغوت شويه؟ أنا كنسمعك مزيان. لي زوتر معاذ كتسمعني مزيان؟ كنسمعك مزيان. مي ماشي كنسمعك. صافي سي بون. دونك غندوز لا دوزيام كيستيون. هادو هما اللي كيهموني انا في هاد ليكزيرسيس. résoudre l'équation ln dans R ln au carré de x égale 6 moins ln de x. دونك شنو هي المرحلة الأولى اللي ضروري خصنا نعملوها عاد نمشيو نشوفو لا ريزوليسيون؟ نخلي السوليوشن وحدها. نرجعو كلشي لواحد في الطرف. كاينة شي حاجة أخرى قبل؟ Le domaine de définition. Le domaine de définition de l'équation. يعني باش تكون هاد l'écriture هادي كاينة pour que cette écriture existe كيفاش خصو يكون لو نومبر اللي في وسط ال n؟ ستريكتومون بوزيتيف. لو نومبر اللي في وسط ال n خصو يكون strictement positif. داكور مزيان. شنو لو نومبر اللي في وسط ال n؟
X. Donc x strictement positif, c'est-à-dire l'intervalle 0 plus l'infini. 0 ouvert. 0 ouvert. مزيان. دابا نديكم واحد ليكزومبل ديال واحد لا فونكسيون ما فيهاش x فاصلة ln. باغ اكزومبل ln de x au carré plus 2x plus 3. رفيدة، شنو هو le domaine de définition de cette fonction? R. Pourquoi R? حيتاش في وسط ln polynôme و polynôme est continu sur R، يعني domaine de définition هو R. لا تي رفيدة ما تقلقش بزاف ما تخاف ما تدهش، لأن دابا سي نورمال في هاد الوقت هذا كيبدا يجيكم شي حوايج كيبان لكم بحال الا عمركم ما قريتو، سي نورمال. قبل ديري لي زيتاب étape par étape et l'ensemble des x appartenant à R tel que زيد كمل X au carré plus 2x plus 3 supérieur strictement à 0. صافي plus 2x plus 3 strictement supérieur à 0. مزيان. دابا رفيدة شنو دخل لا كونتينيتي في هادشي هذا؟ Monsieur خطيتو صح. دابا ماشي خطيتي جاتكم دابا القفقافه كتجيكم في هذا الوقت هذا كتجي قفقافه وتلافه وكيبدا بنادم يتخلطوا له العرارم ما كيعرف لا هادي من هادي سي نورمال داكور يعني هذاك شي حاله عادي تجيكم هاد الحالات داكور مزيان شاير عليك كنهضر رفيدة راه كنهضر معاهم كاملين هذاك الشيء اللي كيجيكم في هاد الوقت هذا راه كيجي كلشي كيبان لك الراس خاوي كتبغي تفتش على شي حاجه ما كتبانلكش Oui monsieur. سي نورمال اللي ما جاتوش هاد الحاله هادي كيتسمى انسان غير عادي. بون شنو كتسمى هاد ليكريتور هادي اللي عندي مسطره انايا؟ هاد ليكريتور هادي شنو كتسمى؟ بولينوم. لا بيان سور هادي بحال شوفها معاك كيبان لك هاد الكورسور ياك الكورسور ديالي كيبان وي مسيو كيبان. من هنا حتى لهنا افكتيفمون سي ان بولينوم، ولكن ملي كنهضر على هادي كامله حد هنا من هنا حتى لهنا شنو كتسمى هادي؟ شو هادي انيكواسيون. فوالا هادي سي اون انيكواسيون ولي زانيكواسيون كيف ما قلت لكم من قبل راه كيكونوا غير ديال البروميي ولا ديال الدوزيام ديالو. كمل رفيدة شنو غادي نعمل هنايا؟ pour résoudre cette inéquation qu'est-ce que je dois faire؟ رفيدة Oui monsieur. comment résoudre cette inéquation؟ كنعملو الدلتا. الدلتا كنحسبها انا نسهل لكم الحساب غادي تجي 4 moins 12 moins 8 strictement négatif. donc d'après هداكشي اللي هضرنا عليه قبيله كاين لو سيني de x carré plus 2x plus 3 ها Le signe de A. لو سين دو ا شكون هو انايا؟ X au carré. ماشي هو اكس او كاري هو لو كويفيسيون ديال اكس او كاري اللي هو 1 هنا ما مكتوب والو سافو دير هنا كاين واحد ل 1 لو 1 الي كومون Positif. دونك هاد لو نومبر هذا دايما ستريكتومون بوزيتيف سافو دير باش نعوض تي اكس في هاد ليكريتور هادي باش نعوض تي اكس كيف ما كان اكس باش نعوض تي اكس في هاد ليكريتور دائما غادي يخرج ان نومبر ستريكتومون بوزيتيف. شكون اللي عنده شي طريقه اخرى باش نشوف بان هاد لو نومبر هذا اي توجور ستريكتومون بوزيتيف؟ الا استعملتو لي زيدونتيتي روماركابل هذا شنو كيجي؟ Monsieur, هو x plus 1 le tout au carré plus 2. x plus 1 le tout au carré plus 2 دونك هذا باين بان دائما ستريكتومون بوزيتيف داكور توجور ستريكتومون بوزيتيف. على ستريكتومون بوزيتيف لان هذا سي ان كاري كتزيد عليه 2 توجور supérieur à 2 donc
strictement positif. Donc, je vais donner la définition de la fonction. R. علاش؟ لأن دائما هذاك لو نومبر اللي فوسط ال ان دائما strictement positif. داكور؟ دابا هادشي هذا اونتر بارونتيز كل مرة ونبقى ندخل لكم شي حاجة واخا ما كايناش في l'exercice. Donc vous avez dit tout à l'heure, on va faire passer les autres nombres du même côté. Ln carré de x plus Ln de x moins 6 égale 0. Ainsi, j'obtiens une équation de la même forme que l'équation de la première question. Un nombre au carré plus le même nombre moins 6 égale 0. La forme il y a la forme x au carré plus x, c'est pas le même x, un autre x, moins 6 égale 0. Je connais le grand x هنا. أميرة. Ln de x. On pose, قبل ما ديرو هذيك خاص ديرو on pose grand x égale ln de x. دونك هذه بلا ما تعاودوا تعملوا الدلتا اون دوزيام فوا. هذوك اللي صيفطوا لي لي ريبونس ديالهم وعملوا الدلتا اون دوزيام فوا. علاش غادي نعملوا الدلتا اون دوزيام فوا؟ سي ديجا في. تكون هاد لا فاريابل هادي مسميه اكس او لا تي او لا ايغريك او لا زد peu importe. Donc j'ai le droit directement d'écrire les solutions d'après ce qui précède et d'après la question précédente. هما les solutions بلا ما تعاودوا الدلتا x1 x2 اللي كتسمى pléonasme كتعاودوا la même chose. Donc grand x égale 2. هادو شوفوا هذاك الشيء واش هو هذاك. ou grand x égale moins 3. ياك هادو لي سوليسيون. مزيان. اون ايكواسيون ملي كتكون عندكم اون ايكواسيون ما كتوقفوش هنايا، خصني نحدد لا فاريابل انيسيال. شنو هي لا فاريابل انيسيال اللي عندي في ليكواسيون؟ عندي فيها بوتيت اكس. دونك خصني ما غاديش نوقف هنايا، خصني نزيد نكمل. دونك il faut calculer le petit x. شي حد اخر كيفاش غادي نحسبوا بوتيت اكس؟ مسيو غنردو اكس هو الان دو اكس. داكور. دونك شكون هو غران اكس؟ كنرجع لداكشي اللي عملتو اون بوز. ال ان دي اكس هو غران اكس. دونك ال ان دي اكس ايكال نشوف شي حد اخر. زيد كمل. ال ان دي اكس ايكال 2. و Ln de x égale à moins 3. كاين ديك moins 3 ما يمكنش. علاش؟ لا صافي يمكن. تخاطري مع ليكسبونونسيال وصافي. هاكاك الاكسبونونسيال اللي ما يمكنش، اما ال ان يمكن. واخا بلاتي نرجع لكم لا فونكسيون ال ان. l'équation ln de x égale n'importe quel nombre واخا يكون négatif. Par exemple, l'équation ln de x égale 0. شنو هما لي سوليسيون ديالها؟ ln de x égale 0. l'ensemble دي علاش l'ensemble lui؟ c'est de 0 1 1. 1. D'accord, il ne faut pas confondre ensemble de départ mais l'ensemble d'arrivée. Donc on a نرسم لكم هنا la fonction ln de x. de x égale ln de x. كيبان لكم هادشي اللي كنرسمو؟ كيبان لكم هادشي هذا؟ كيبان. هادي لا كورب ديال ln de x. D'accord. Par exemple, je vais voir l'équation ln de x égale un nombre.
هذا droite هذه اللي عندي هنا شنو l'équation ديالها Y égale à 1. y égale à a. مزيان c'est une droite horizontale شحال كيساوي a في هذا l'exemple Regarde la question. ما كتسمعنيش مزيان ياك Non, c'est pas les batteries derrière. كنزرب فيها بوتفتاف هاد لا دغوات هادي ليكواسيون ديالها هي y ايكال 1 في هاد لو كا بارتيكولي مزيان بلاتي نشوفو شي حد اخر يعاوني على هاد لا كيستيون اللي غادي نطرح بلاتي نزيد واحد لو بوين واحد اخر دعاء Oui, monsieur. le point que je viens de tracer شنو كيتعتبر في هاد الشيما هذا ça représente quoi Point d'intersection entre la droite et point d'intersection entre la droite y égale à a et la fonction L et la courbe de la fonction Ln. D'accord? شحال مرة كتقطع هاد لا droite la courbe de la fonction واحد المرة. D'accord. كيفاش كنشوف في هاد لو schéma la solution de l'équation Ln de x égale à a. هاد الشيما اللي عندي هنايا كيفاش كنشوف la solution de l'équation Ln de x égale à a. du point de x égale à 2 شي حاجة و y égale à 1. ملي كنهضر على solution de l'équation علاش كنفتشو على x ولا على y x على x مزيان اعطيني une approximation ديال la solution de l'équation Ln de x égale à a في هذا le cas particulier شحال كتساوي تقريبا 2 مزيان هذا le cas particulier شحال كيساوي له a 1 donc l'équation هي Ln de x égale 1 شنو هي la solution de l'équation Ln de x égale à 1 pardon Ln de x égale à 1 ها هي la solution هي هذه هي e à peu près 2,7 هي اللي مكتوبه هنايا واخا بلاتي نمسح هاد لا دغوات هادي ça fait d'accord. Par exemple, l'équation Ln de x égale à 2. عندها des solutions ولا ما عندهاش؟ أميرة Ln de x égale à 2. عندي solution. شحال كتساوي تقريبا في هاد الشيما هذا ابوبخي شحال هادي هي لا سوليسيون هاد لو بوين بي اللي عندي هنايا ça représente la solution de l'équation à peu près 7 شي حاجه إلا عملتو l'équation Ln de x égale à 2 algébriquement شحال كتساوي x Ln de x égale à 2 donc x égale E à la puissance 2. e au carré هو هاد لو نومبر هذا اللي عندي هنا الا حسبت e au carré غادي يجيكم 7 فيرغول مزيان l'équation Ln de x égale à 3 عندها دي سوليسيون ولا ما عندهاش
كانش من هنا. Oui, عنده. D'accord. Ln de x égale à 10. عندها des solutions ولا ما عندهاش؟ واحد لا remarque, هاد la fonction Ln, la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال Ln فين غادية؟ Ça tend vers limitant plus l'infini. Donc كيف ما اعتبرتي لو نومبر ضروري ما تكون عنده solution. D'accord. ولا خدينا ان نومبر نيجاتيف Ln de x par exemple égale 0. غناخد 0 بعدا هو الاول. Quelle est la solution de Ln de x égale 0? X égale 1. Ou 1. Ln de x égale moins 1. E à la puissance moins 1. عندها la solution فين هاد la solution هادي هو هاد لو نومبر à peu près 0,37. شنو هو هاد لو نومبر algébriquement؟ هاد لو نومبر هذا هو E à la puissance moins 1. Ln de x égale moins 3. 1 sur E à la puissance 3. هو E puissance هو هاد لو نومبر هذا عندها des solutions. Ça s'approche de 0. E à la puissance moins 3. Donc en général, l'équation Ln de x égale un nombre. Ln de x égale شي حاجة. كاين شي équation من هاد لو تيب اللي ما عندهاش solution. كلشي عنده solution في كلشي عنده solution ديالو. Ln de x égale n'importe quel nombre. معاذ. معاذ. وي مفهوم هاد الشيما هذا؟ وي مسي افهم. صافي. هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال ليكواسيون Ln de x égale ان نومبر. فين كنرسم هذاك لو نومبر؟ كنرسمو في لاكس دي زيكغيك هو هذا اللي اون بلو وهاد لا دروات. Ou bien sûr la courbe de f. Donc la solution de l'équation Ln de x égale à a est l'abscisse du point d'intersection de la courbe de f, les Ln, avec la droite y égale à a. Bien. Donc j'arrête ici, on donnera l'équation d'Eli. وقفنا في Ln de x égale à 2. Équivalent. يلا شي حد يكمل. رميسة. Équivalent. رميسة. شنو غادي نعملو؟ شحال كتساوي x؟ اكسبونونسيال ديال 2. اكسبونونسيال ديال 2. هنا عندكم جوج ديال لي شوا، اما كتدخلوا الاكسبونونسيال اكسبونونسيال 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 دو ln de x ou bien e puissance ln de x e puissance ln de x. شحال كتساوي e puissance ln de x؟ هي اكس على اكس. ملي كتلاقى لا فونكسيون مع لا فونكسيون ريسيبروك كيمشيو بجوج كتبقى x ايكال او كاري. ها واحد الطريقة تقدروا ديروا هادي، تقدروا ديروا بحال هادي ln de x ايكال 2 وهاد 2 هذا كنعوضو ب ln ديال او بويسونس 2. ln de e puissance 2 كنهبط هاد لو 2 كترجع هي 2 ln de e c'est-à-dire 2 ومن بعد كتزول هاد ln وكنزول هاد ln. شنو غادي يبقى في الاخر؟ x ايكال كنزول هاد ln راه ما يسع كمل x ايكال à la puissance 2. e à la puissance 2. Vous avez le droit d'écrire directement le résultat. علاش؟ لأن عندكم في الكور واحد لا فورمول أنا نكتبها في هاد الجهة هادي ln de x égale à y ln de x égale à y équivalent x égale e puissance y. تقدروا تستعملوا هادي بلا ما تدوزو على هاد لي زيتاب. ln de x égale y وهاد لو y كيف ما كان بوزيتيف ولا نيجاتيف، هاد لو x اللي خصو يكون بوزيتيف. équivalent
x égale e puissance y. كيبان لكم هادشي اللي هنا؟ Oui. صافي. دونك الا بغيت نستعمل هادي نيشان في هاد لو كا هذا، نزيد نكمل رومي مادام بديتي كمل على هادي. ln de x égale moins 3 directement équivalent X est égal à la puissance moins 3. e à la puissance moins 3 c'est bon. وفي الاخر كتكتبوا s égale bien sûr هاد لي نومبر هادو كاملين strictement positif. هذا strictement positif وهذا تا هو strictement positif. donc s égale e carré e à la puissance moins 3. ماشي ضروري تعملوا ordonner les deux nombres. e puissance x égale e puissance moins 3 بالنسبة لهادي x égale e au carré بالنسبة لهادي. وكتكتبوا les deux solutions. امتى كيخصني اوردوني هادو، امتى كيخصني نرتب هادو؟ ملي كيكونوا لي زانترفال. هنا ما كاينش لي زانترفال دونك غادي نخليهم كيف ما بحال هكا. شي كيستيون هنايا؟ كاين شي كيستيون قبل ما ندوز؟ توري الحاليات أستاذ، اه واخا توري الحاليات. بحالاش باغ اكزومبل ملي كتكون اون ايكواسيون، واخا هي هادي المناسبة ندير لكم هاد ليكواسيون نيت. باغ اكزومبل او ليو ديال الايكواسيون عندي اون ايكواسيون ln au carré de x plus ln de x moins 6 par exemple strictement inférieur à 0. كيفاش غادي نعملو فهاد لينيكواسيون هادي؟ حتى هي ها غنعملو في الأول ان دو اكس كتساوي اكس. ها هي compose ln de x ln de petit x égale grand x، اولا باش ما يتخلطوش لي زيكس مع سميتو غنسميها t. L'inéquation devient t au carré plus t moins 6 inférieur à 0. من بعد شنو كتسمى هادي؟ أميرة شنو كتسمى هادي؟ une équation ديال دوزيام دوغري. عندي واحد وليد، عندي واحد الطريقه باش كنحلو لي زينيكواسيون ديال دوزيام دوغري هي الدلتا. دونك غنحسب الدلتا بلا ما نعاود نحسبو، راه ديجا حسبتو قبيله. غادي شنو مخرج لنا قبيله في لي غاسين تي ايغال وقيله 2 تي ايغال وقيله موان 3. شنو ليتاب سويفونت؟ كنرسم ان طابلو دو سين. هاد الطابلو دو سين هذا خصني نرتب هاد لي فالور ولا خصني نكتبهم كيف ما بغيت؟ خصني نرتب داكشي اللي خصني نرتبهم هنايا. بلس تي موان 6. La première valeur est moins 3, la deuxième valeur est 2. Moins l'infini plus l'infini, les racines, il y a 0, 0. À l'intérieur des racines, signe contraire de A, à l'extérieur des racines, signe de A. Donc, je nomme les solutions de l'AD équivalent. فين خصو يكون T؟ فين خصو يكون T باش يكون هذا le nombre هذا strictement négatif. Sur l'intervalle moins 3 ouvert, 2 ouvert. D'accord. Strictement négatif, ça veut dire quoi? Strictement négatif, ça veut dire signe moins le signe plus. Ça veut dire quoi? À l'écriture, inférieur à 0. Strictement négatif ou strictement positif? Amira كمل. Ça veut dire moins ou le plus.
Moins. فين عندي موان في الطابلو؟ Intervalle moins 3. موان 3 2 في الانترفال موان 3 2 بالنسبة لتي ولا بالنسبة لإكس؟ بالنسبة لتي. Donc t strictement compris entre moins 3 et 2. هنايا خصهم يكونوا اوردوني، الصغيرة عاد الكبيرة. moins 3 2. هاد لي دو نومبر دايما هنا خصو يكون الصغير وفي الجهة الأخرى خصو يكون الكبير. شي حد آخر يكمل؟ بارك عليك أميرة. شي حد آخر؟ رفيدة كمل. إيكيفالون. Équivalent intervalle ouvert moins 3 ou 2 ouvert. بالنسبة لمن؟ بالنسبة لتي ولا بالنسبة لإكس؟ بالنسبة للتي. شنو خاصني أنا ملي كنبغي نحل هاد لينيكواسيون؟ خاصني إكس ولا تي؟ خصنا إكس. دونك ما غاديش نخدم بها تي، صافي بارك عليا من تي. غادي نرجع دابا لإكس. شنو هو تي؟ هو ln de x. ln de x strictement compris entre moins 3 et 2. كيفاش غادي نزول هاد ال ln؟ هاد ال ln هذا exponentiel. اكسبونونسيال اكسبونونسيال اكسبونونسيال. ملي كندخل اكسبونونسيال على هادي كتجي هي او بيسونس موان 3. كندخل اكسبونونسيال على هادي شحال كتجي؟ e puissance 2. على هادي اللي في الوسط. x. وهادي اللي هنايا e puissance 2. e puissance 2 équivalent e puissance moins 3 inférieur à x inférieur à e puissance 2. تقدروا ديروا هادي نيشان بلا ايتاب انترميديير. غادي نرجع للأميرة اللي طرحت لا كيستيون. اس ايكال اس ايكال أميرة. أستاذ exponentielle moins 3. exponentielle. نقدر نبدا ب e puissance 2. لا قلت خلينا مرت. ماشي قلت حيت داكشي هو اللي كاين. خصني نبدا بلي زانترفال. دايما لي زانترفال عمرك شتي شي انتر واخا بلاتي e puissance moins 3 virgule e puissance 2 ouvert. هاد الانترفال هذا e ايكال 1 0. كاين هاد الانترفال هذا ولا ما كاينش؟ بلاتي راه مازال ما تكتباتش. بلاتي هي غادي تكتب دابا. راه كاين شويه الروتار بين ليكريتور وبين لو سون. بلاتي نتسنى هذا يكتب. Donc on a S égale E puissance moins 3 virgule E puissance 2. كتبها صاحبي دغيا. شاف هاد الانترفال اللي كتبتو في الاخر هنا كيبان لك هاد الانترفال كيما شحال كاين هاد الانترفال هذا ولا ما كاينش؟ ها ما عرفتش. واخا غادي نبدا ب 1. الانترفال هو كتبدا من هاد لو نومبر وكتبدا تزيد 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 حتى كتوصل لزيرو. هاد لا فراز اللي قلتها دابا سا ان سونس. لا دونك هاد الانترفال هذا شحال هادي ما كانش ودابا ما كاينش ومستقبلا ما غاديش يكون. صافي الانترفال ما كاينش. دونك غادي نضرب على هاد الانترفال هذا حيت ما كاينش. دائما في لي زانترفال خصو يكون لو بلي بوتي نومبر ا غوش و لو بلي غران نومبر ا دروات. داكور. السلام عليكم. داكور. فهمت أستاذ. ايوا صافي قول باش نعرف واش فهمتي ولا ما فهمتيش. قول سي بون داكور. نتوما كنقول لكم داكور كتبقاو ضاربين الطم. علاش ما نعرف. بون
غادي ندوز لا كيستيون. صافي سي بون، فهمتي علاش خصني نرتب هنايا؟ صافي داكور. دابا غندوز لا كيستيون سويفونت. لا كيستيون سويفونت فيها لي فونكسيون اكسبونونسيال. دائما خصكم تشوفوا تحاولوا تربطوا هادشي اللي عطينكم في هاد ليكواسيون هادي مع هادشي اللي عندي في الديبار. مع هادي وصبر خرج صورة دقيقة اه وخا رجع الصفحة اللي قبل دقيقة. الصفحه اللي كنت كنكتب فيها هادي صافي أستاذ معي صورت صافي. راه نحاول نسجل لكم هادشي هذا ونخلي راه كيتسجل دابا، نخلي لكم تما في تيمز ولا في بليتو في كلاسيرا. صافي داكور. دونك لا كيسيون اللي كتجي من بعد هما هاد الشيء هذا باش نعاد. راه ميمكنش يعطيكم شي ايكواسيون وهاد الشيء الاخر كامل ما عنده حتى علاقه، ضروري هادي عندها علاقه مع هادي. دونك لو بروميير بوين هو il faut détecter la relation اللي كاينه بين هاد الشيء اللي عندكم في هاد ليكواسيون بوتي بي مع ليكواسيون اللي كاينه في لا بروميير ايتاب. داكور. شنو العلاقه كاينه بين هادي وبين هادي؟ اول سؤال بعدا خصكم تطرحوه على راسكم، هذاك او بويسونس اكس سور 2 شنو العلاقه عنده مع او بويسونس اكس؟ racine de 1 à la puissance x. E puissance x sur 2 égale racine carrée de e à la puissance x. شكون ما فهمش هادي؟ مفهوم هادي؟ خولة البار. وي مسيو. اشرح لي كيفاش، علاش هادي كتساوي هادي، علاش هادي كتساوي هادي؟ حيت مسيو ديك الغاسين هي كتكون هي واحد على جوج. وي انا غادي نبدا ب بويسونس اكس سور 2 غنكتبها سو لا فورم او بويسونس اكس فوا 1 demi لان x sur 2 هي x fois 1 sur 2 وكنستعمل les propriétés des puissances. هي e puissance x le taux à la puissance 1 sur 2. Or, un nombre à la puissance 1 sur 2 égale racine carrée du nombre. Donc, égale racine carrée de e puissance x. D'accord? C'est la première remarque. Deuxième. Donc l'équation اللي عندي هي e puissance x plus e puissance x sur 2 moins 6 égale 0. Une autre question. Quelle est la relation entre les deux nombres? Quelle est la relation entre e puissance x et e puissance x sur 2? واخا انا نطرح لكم بالضبط لا كيسيون. اش كيجي هاد لو بروميير تيرم لو دوزيام تيرم؟ لو بروميير تيرم هو لو كاري ديال لو دوزيام. هاد لو بروميير هو لو كاري ديال هذا. En effet, e puissance x sur 2 au carré égale e puissance x sur 2 fois 2. Voilà, propriété des puissances égale e puissance x. شوف هادشي اللي كتبتو واش هو هذاك e puissance x sur 2 fois 2. Donc هاد ليكواسيون هادي اشنو الفورم عند هاد ليكواسيون؟ صفاء كاينه هنا؟ وي مسيو. الى هاد ليكواسيون هادي ارجع لي، اعطيني لا فورم ديالها كيفاش كتكتب.
يعني racine de هي E de x. هي، ولكن انا كنحاول نربط هاد ليكواسيون مع هذيك ليكواسيون الاولانيه اللي كانت عندكم، ماشي لا فورم تي او كاري بلس تي موان 6 ايكال 0. هي كتجي هي racine هي racine de E de x plus E au carré ولا اه ماشي ما فهمتش لا كيسيون. كنت متبع هادشي هذا مسيو. مزيان. شاف في هاد ليكريتور اللي الفوق هادي e puissance x, je peux le remplacer par e puissance x sur 2, le taux au carré. Correct? Oui monsieur, correct. مزيان. إلا عوضنا هاد e puissance x sur 2 par exemple سميتها t، هادي كاملة هي t e puissance x sur 2. شنو كترجع هاد ليكواسيون اللي عندي هنا؟ هي t au carré plus t moins 6. صافي هادي هي لا ريبونس. ومالكم مخلوعين؟ ماشي هنايا كنعادلو لي سوليسيون ماشي نعاودو ديك بلاتي غير ايتاب باغ ايتاب تا كنحدد بعدا تي. On pose t égale e puissance x sur 2. صافا Oui monsieur. مالك مخلوعة؟ لا ما طلعت. هاكاك مخصكش تدخلها لأن راه عييتي ما تقرا تبارك الله. دابا علاش غادي ندخلها؟ هو الوطني راه خدمته وقريته، دابا غير كنديرو شويه ديال المراجعة عامة صافي. ما الاكزامان ناسيونال راه خدمته في لي زيكزارسيس اللي عملنا من الأول ديال العام حتى لدابا كاين تما. وبيان سور راه ما غاديش يعطيوكم شي حاجة اللي ما كتعرفوش، راه غادي يعطيوكم هداك الشيء اللي كتعرفوه 100%، ما غاديش يخرجوا لكم هداك الشيء اللي كتعرفوه. دونك شكون اللي كان كيهضر دابا هادشي قبيله شي حاجة؟ شنو كترجع هاد ليكواسيون هادي؟ أميرة انت قلتي غنديرو لي سوليسيون ديريكت تي او كاري بلس تي موان 6 ايكال 0 ياك؟ ماشي بغيت نعرفك نسولك على حساب ديك اللي كنت كنعرفو ديك المرة ما فهمتوش. عاود مرة أخرى. ديك لا كيسيون اللي كنت سولتك على حساب ديك الكومبوزي دو دو فونكسيون اللي كنتي قلتي لي ما كنتش فهمتو مزيان. صافي واخا قبل ما ملي غادي نبغي نسالي الحصة ديك الساعة وقفني باش ندير لكم واحد البتي باراغراف على لا كومبوز. واخا ماشي شكرا. فكرني بها إلا نسيت. صافي داكور ماشي. صافي دونك زيد كملها الأستاذة. تي إيكال d'après la première question شنو هما لي فالور دو تي؟ أميرة كمل. تي إيكال ما عقلتش شحال كانوا جاوين. ناقص شي حاجة نكتب هنا اللي بغيتي. لي سوليسيون اللي خرجوا قبيله تي إيكال واقيلا موان 3 قلت ما عقلتش شحال كانوا. وديروا واحد السيري واحد ورقة حداكم وتبعوا معايا وما ندير باش ما نديرش شي غلط وزيد وزيد وزيد. و تي إيكال 2 واقيلا ناقص 3 وجوج اوكي. خرجت جوج وناقص 3. هادو هما لي سوليسيون تقدروا تفيريفيو غير هنايا. عوض بجوج كتجي هي هاديك، عوض بموان 3 كتجي هي هاديك. داكور دونك لي سوليسيون هما تي إيكال موان 3 و تي إيكال 2. زيد كمل. غادي نوقف انا ولا خصني نزيد؟ ما باقي خصني. شنو هو التي هذا؟ هو او بيسونس اكس سور 2 هذا هو التي ايكال موان 3 و او بيسونس اكس سور 2 ايكال 2. étape suivante شنو خصني نعمل؟ دخل انا قبل ما ندخل الان e puissance x égale un nombre négatif possible. لا وي عن حاجه e غنخلي puissance x égale un nombre négatif معاد possible.
قبل نهضر لكم لا فونكسيون بيسونس 1 minute s'il vous plaît واحد الدقيقة من نجي 1 minute. بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كيفاش معاذ؟ ماشي راه كانوا نيجاتيف ميم. واخا نهضر لكم لا فونكسيون اكسبونونسيال. هذه لا فونكسيون e puissance x. وهاد لا droite هذا اللي عندي هنا اون بلو هي لا droite y égale هاد لو نومبر. باغ اكزومبل y égale à 1. l'équation e puissance x égale à 1 عندها دي سوليسيون ولا ما عندهاش؟ هذه لا فونكسيون en rouge هي e puissance x. La fonction en bleu, il y a la droite d'équation y égale à 1. كيفاش غادي نشوف في هذا الشيما هذا la solution de l'équation e puissance x égale à 1. فين هي la solution؟ x égale à ln de 1. هذا عملتي كالكول الجبريك. انا قلت لك غير باغ اكزومبل واخا نبدل لو نومبر 3,35. L'équation e puissance x égale 3,35 عندها دي سوليسيون ولا ما عندهاش؟ ها؟ دو انت اللي كتجاوب ياك؟ شحال كتساوي لا سوليسيون ديالها ا بو بري؟ هي 1.21 تقريبا. مزيان. هادشي اللي عملتيه دابا كتسمى ريزوليسيون غرافيك. خصكم تضبطوا حتى هادو كيفاش كنديروا لا ريزوليسيون غرافيك. مزيان. انا غادي نبدل هاد لو ا وغتقول لي واش ليكواسيون عندها سوليسيون ولا ما عندهاش. e puissance x égale à 4 عندها سوليسيون ولا ما عندهاش؟ عندها. e puissance x égale à 5 وي. e puissance x égale 0 انا غادي ناخذ 0. e puissance x égale 0 عندها سوليسيون ولا ما عندهاش؟ فين كتلاقى هاد لا كورب هادي ديال اكسبونونسيال كتلاقى مع هاد لا دغوات y égale 0 ولا ما كتلاقاش معاها؟ تلقى. فين كتلاقى معاها؟ انا غادي نزومي شويه هادشي هذا باش كيبان لكم مزيان. فين بلاصه كتلاقى اكسبونونسيال مع لا دغوات y égale 0؟ شوف مزيان كيبان لك هادشي هذا اللي كنعملو دابا. انا غادي نمشي دابا وصلت موان 4 انا وصلت لموان 5 موان 6 كيتلقى ولا باقي؟ باقي. مزيان. فين ماشي دابا بالسلامه؟ موان انفيني. شحال كتساوي الليميت في موان انفيني ديال اكسبونونسيال اكس؟ تلقى ولا مازال في هاد الشيما هذا اللي كندوزو دابا؟ ها؟ باقي عمره ما غادي يتلاقاو. هذيك غير اون ليميت. اكسبونونسيال دو اكس عمره ما كيكون ايكال 0. داكور. autre propriété exponentielle de x elle est toujours strictement positif. واخا كيبان لكم راه كيتلاقاو هنايا ملي كتزومي وكتكبر هادشي هذا راه ما كيتلاقاوش. واخا l'équation e puissance x égale à moins 0,45 عندها سوليسيون ولا ما عندهاش؟ e puissance x égale moins 0,45 داع شوف واش كتلاقى لا كورب دو اف ديال اكسبونونسيال دو اكس مع لا droite y égale هاد لو نومبر. كيتلاقاو؟ لا. ما كيتلاقاوش. ça veut dire l'équation n'a pas de solution. l'équation exponentielle x égale moins 1,45 ولا moins 2 عندها solution؟ لا.
ما عندهش. جو ريزيمي، عطيني ان ريزيمي ديال هادشي اللي غادي نديرو دابا. Résumé. Bien sûr, le résumé, elle a l'équation e puissance x égale à un nombre. امتى كيكون عندها لي سوليسيون امتى ما كيكونوش. إلا كان le nombre strictement positif, l'équation admet une seule solution. Ou إلا كان le nombre strictement ou bien inférieur ou égal à 0, l'équation n'admet aucune solution. Bien. Donc là, on a le puissance x sur 2 égale moins 3 ou e puissance x sur 2 égale 2. De la première équation possible ou la impossible? Impossible. Pourquoi? Parce que, on dit justification, car e puissance t strictement positif, quel que soit t appartenant à R. هذا هو علاش impossible. Impossible. يمكن يكون نيجاتيف. ln de x يمكن يكون نيجاتيف. Bien sûr, ln de x يمكن يكون نيجاتيف. أنا غادي نعاود نرجع لكم ال شحال كيساوي ln de 1؟ 0. ln de 1 sur e. ln de 1 sur e. شحال كيساوي ln de 1 sur e؟ صافي مزيان واخا. سي نورمال ما تعرفش في هاد الساعة هادي، لأن هاد الساعة هادي كتجيكم تلفة وكيجيكم بوتفتاف وكيجيكم سي نورمال. واخا أنا غادي نرسم لكم ديال الآن. هي موازا. واخا نجاوبك على لا كيستيون هي هاديك الان دو اكس. Je vais prendre un nombre quelconque. غادي ناخذ les nombres négatifs ou des nombres négatifs ou des nombres positifs. Bon, 5 حتى ل 5. Et je vais prendre un point de la courbe. Le point M, les coordonnées ديالو هو un nombre A ou Ln de A. شحال كيساوي A في هذا l'exemple؟ A égale 1. Ln de A égale positif ou négatif? بجوج il est positif et il est négatif بجوج بيهم ماشي حتى وحده فيهم. داكور. دابا غادي ناخذ un nombre qui est plus grand que 1. l'image ديالو positive ولا négative؟ positive. وإلا خديت un nombre plus petit que 1 هاي مكتوبة هنا، كتعمل لا بروجيكسيون، كتاخد لو نومبر، بروجيكسيون سور لا كورب كيعطيني لو بوان ان، بروجيكسيون سور لاكس دي زيغريك كيعطيني ان نومبر نيجاتيف. واخا انا نطرح لك لا كاستيون اوترومون.
quelle est la position relative de la courbe de Ln avec l'axe des abscisses. واش فوق l'axe des abscisses ولا تحت l'axe des abscisses. شنو انترفال؟ في le domaine de définition. انا راه عملت لك واحد لا فرونتيير هنايا. ها عاود مرة أخرى. ها مزيان أنا غادي نعاود لا كيستيون. Quelle est la position relative de la courbe de f et la droite d'équation y égale 0? Au-dessous fait 0, 1. Au-dessus. Ça c'est d'accord, c'est bien, مزيان. Sur l'intervalle 0, 1, la courbe de f, يعني ديال Ln, se trouve au-dessous de l'axe des abscisses. Ça veut dire quoi, algébriquement? Ça veut dire Ln de x est négatif. L'intervalle من 1 لفوق, position relative de la courbe de f, Ln, et la droite y égale 0. شكون اللي كبير؟ C de f se trouve au-dessus de la droite y égale 0. Équivalent algébriquement Ln de x supérieur à 0. Donc le Ln de x يقدر يكون négatif ou positif ولا دائما négatif ولا دائما positif؟ يقدر يكون négatif يقدر يكون positif. Le nombre اللي كتاخذو في وسط ال Ln, le nombre اللي كاين في وسط ال Ln, هذاك لو نومبر هو اللي خاصو يكون ضروري ستريكتومون بوزيتيف. يعني هذا لو نومبر اللي كاين في لي زيكس خاصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. اما لي زيماج راه كيقدروا يكونوا نيجاتيف يقدروا يكونوا بوزيتيف. با كونطخ في ليكسبونونسيال, انا نزيد اكسبونونسيال في هذا الشمال, هي اللي بالخضر, soit h de x égale exponentielle x. D'accord? X, il est comment? X appartient à quel ensemble? ها هو l'axe ديال les x. هذا l'axe ديال les x. إلا خديتي هادشي اللي بالخضر وعملتي له لا بروجيكسيون سور لاكس دي زيكس, اشنو غادي يعطيني؟ اشنو الانترفال؟ ار. وإلا خديتي هادشي اللي بالخضر وعملتي له لا بروجيكسيون سور لاكس دي زيغريك, اشنو غادي يعطيني؟ ايطوال. ما داخلش زيرو, ما كتلاقاش, يعني واخا كتبان لك بانها كتلاقى, الا عملتي ان زوم راه باقي اتساع كاين تما, عمرو ما كيتلاقى. داكور. Donc, e puissance x, positif ou négatif? Positif. Ou x? يمكن يكون نيجاتيف. Quelconque. X quelconque. L'axe des x هو هذا. L'axe ديال les images هو هذا. صافي؟ Donc, je passe la question أخرى. صافي مفهوم هادشي هذا؟ ما عندكم شي كيستيون هنايا؟ شكون اللي جا دابا هاد واقيلا عيلنا ديالك؟ Donc, la première équation e puissance x sur 2 égale moins 3 impossible, car exponentielle n'importe quel nombre est toujours strictement positif. وهذه équivalent شي عندي كمل كيفاش غادي نجيو الاكسبونونسيال؟ نعملو اكس
كتساوي ln ou là directement x sur 2 égale ln de 2. Alors là, le تعملوا les étapes عملهم ln e puissance x sur 2 égale ln de 2. 2 ln 2. Hein? Étape par étape, quand je ln غتجيني x sur 2 égale ln de 2 équivalent x égale 2 ln de 2. وفي الاخر كتكتبوا S solution, une seule solution. Il y a 2 ln de 2. صافي واضح؟ دعاء دعاء هو قولوا واضح باش نعرف شنو غادي ندير، واش نزيد القدام ولا نرجع مارش غياب. ها ما سمعتك شي، سمعت غير واش غايتسير. هو كمل من راسك، الا سمعتي لا زيد كمل شي حاجه. صافي داكو. الصوت ديالي ما كيتسمعش مزيان، كيجيكم مقطع ياك؟ انا كنسمع. صافي inférieur à 6. غادي ندوز لا troisième question باش من بعد نمشي لي زانتيغرال. inférieur à 6. شي حد اللي مازال ما جاوبش يعطينا شنو كيقترح. كما قلت لكم دائما خصكم ضروري تشوفوا شنو هي العلاقه اللي كاينه بين هادشي اللي كيطلبوا منكم وبين داكشي اللي عملتوه في لا بروميير كيسيون. واعد. Si on pose t égale 1 puissance x, سي بون. نجمع بعدا كلشي في واحد الجهه هادي انفيريور ا 0. اون بوز عاد مره اخرى معاد on, t égale e puissance x. مزيان. شنو كترجع ديك الساعه ديال ليكواسيون هادي؟ شاهد ديك كمل. شنو كترجع لينا ليكواسيون؟ تي او كاري بلس تي، وهداك 6 جيبوه لهنا. تي او كاري بلس تي موان 6 انفيريور ا 0. مزيان. تي كاري بلس تي موان 6 انفيريور ا 0. هاد ليكواسيون سي اون ايكواسيون ديال دوزيام دوغري. كيفاش كنحلو هاد ليكواسيون؟ دلتا. داكور مزيان. دابا الدلتا عملتو قبيله حسبتو تي 1 و تي 2. ردوا البال هنا واحد لو بوين اسونسيال، هادو اللي كيكونوا فيهم اكسبونونسيال وكتعاملوا كنحددو تي 1 و تي 2. ما تعملوش بحال الطريقه اللي عملت قبيله في ال ان. شنو هي الطريقه اللي عملت قبيله في ال ان؟ انا غادي نرجع لكم لو شي حاجه. c'est l'encadrement. بلاتي انا ردوا البال هاد لو بوين هنا في ال ان. كيبان لكم هذا ديال ال ان الطابلو اللي فيه ال ان او كاري دو اكس بلس ال ان اكس موان 6 انفيريور ا 0. في الاكسبونونسيال ما تبقاوش تعملوا الطابلو هذا بالتي. في الاكسبونونسيال ما تبقاوش تعملوا هذا الطابلو هذا اللي فيه التي هنايا فيه لو سين بالتي. داكور. انا اللي عارف علاش. دابا هذاك الشيء اسمع مزيان الهضره بلا ما دير هذاك الشيء بلا ما نضيع الوقت في علاش. في الاكسبونونسيال ما تبقاوش تعملوا هذا الطابلو هذا، كترجع وكتعمل لها فاكتوريزاسيون. حتى الاخر ديال الحصه وديك الساعه نشرح لكم علاش الا بغيتو علاش. باش ما نضيعش الوقت غندير لكم ديريكتومون. شنو هي لا فاكتوريزاسيون ديال هذه؟ فاكتوريزاسيون
ملي كتكون لي زينيكواسيون في لي زينيكواسيون ماشي في لي زيكواسيون لي زيكواسيون ماشي مشكل ولكن لي زينيكواسيون اللي فيهم انفيريور ولا سوبيريور اللي فيهم اكسبونونسيال ما تبقاوش تعملوا الطابلو ديال هاد التي هذا ما تخدموش بالتي غنرجعو باكس. شنو هو لا فاكتوريزاسيون؟ تي بلس 3 فوا تي موان 2. شكون اللي ما فهمش هاد لا فاكتوريزاسيون هادي؟ كيفاش كنفاكتوريزي ان بولينوم ديال دوزيام دوغري؟ رفيدة Oui, monsieur. كومون فاكتوريزي ان بولينوم ديال دوزيام دوغري هذا؟ Monsieur, وسام بديفيزيون euclidienne. علاش؟ وي بوسيبل شي حاجه تري سامبل. l'écriture ديال هذه لا فاكتوريزاسيون ديال هذه هي ا فاكتور تي موان تي 1 فاكتور تي موان تي 2. شكون هما تي 1 و تي 2؟ هما دوك تي 1 و تي 2 اللي حسبنا قبيله اللي هما موان 3 و 2. وشنو هو هاد لو نومبر ا؟ هو لو كويفيسيون هنايا هو 1 هذا هو ا. شحال خرجنا قبيله في تي 1 و تي 2؟ رفيدة تي 1 ايكال T1 moins 3. وهنا كترجع بليس 3 لان تي موان تي 1 تي ايكال 2. 2 داكشي علاش هنا تي موان 2. وفين هو هاد لو ا هذا؟ هو لو كوفيسيون واحد. هو واحد بلا ما نكتبو راه كاين هنا مكتوب واخا ما مكتوبش. هادي تاهي ضروريه لا فاكتوريزاسيون ديال ان بولينوم ديال دوزيام دوغري اون اوتيليزون لو ديسكريمينون دلتا. نرجع دابا لا فاريابل انيسيال. شنو كترجع هادي؟ واخا عقلوا معايا هاد لو ريزولتا هذا اللي عندي هنايا تي بلس 3 فوا تي موان 2. تي بلس 3 فوا تي موان 2 انفيريور ا 0. دونك وصلنا ل تي بلس 3 فوا تي موان 2 انفيريور ا 0. شي حد يكمل؟ اميره اللي كتسقسي علاش شكون هو التي؟ ناقص 3 ولا جوج. لا لا هذيك أكوز. دابا خصنا نرجع لا فاريابل انيسيال. واش غادي نبقى خدام بالتي ولا غادي خصنا نرجع لا فاريابل انيسيال؟ شنو هي لا فاريابل اللي عندي في لينيكواسيون تي او لا اكس؟ خصني إكس. خصنا نرجع لداكشي اللي عندي تي هو او بيسونس اكس بلس 3 فوا او بيسونس اكس موان 2 انفيريور ا 0. وهداكشي علاش كتسقسي علاش انا غادي نشرحو هنايا. علاش؟ باش تعرف علاش. زيد كمل. هاد لو نومبر هذا الى كومون توجور أميرة او بيسونس اكس بلس 3 كيفاش عامل دائما وابدا؟ بوزيتيف. ستريكتومون بوزيتيف. دونك الا كان هاد لو برودوي كامل نيجاتيف ça veut dire quoi؟ ça veut dire e puissance x moins 2 inférieur à 0. équivalent كمل inférieur زيرو. à 0. مزيان. étape suivante. étape suivante. X inférieur à étape suivante. X inférieur à ln2. S égale
ln 2. لا نديرها ماشي égal inférieur ou égal واخا هذا هو r moins l'infini plus l'infini نقولوا l'intervalle من moins l'infini ln 2. ها moins l'infini ln 2. moins l'infini ln de 2 correct دابا انا رسمت هنايا r ها هو r ln de 2 كترسمو فين ما عجبك في شي بلاصه c'est un nombre ln de 2 c'est un nombre positif ou bien négatif ln de 2 positif inférieur à ln de 2 كيجيني هادشي هذا داكور moins l'infini حتى ln de 2 هذيك هي s moins l'infini ln de 2 fermé ولا ouvert زعما مع ln 2 اه fermé. فيرمي مزيان بغيت نتسنى نكتب هادشي هذا وغندير لك داك السؤال اللي كتسقسي علاش ديما فيك هاد القضيه هادي ديال علاش صافي مابقاش يقنعني. ها صافي ما تقوليش ماشي ضروري. علاش شنو هي الخدمه ديالي اللي ما بغيتش نقول لك من شغل عندي ونقول غير هذيك كتقراو ديكارت في الفلسفه ياك شنو هو المبدأ ديال ديكارت ها Monsieur, وي est-ce que monsieur m'a dit تما exponentielle de x plus 3 فين غادي نعمل هاد الاكسبونونسيال هذا هذاك اش ما شي تو انفيريور على 0 باش نخرجوا عاوتاني غتولي exponentielle de x دابا هاد الباساج من هنا لهنا الفول واخا شنو خصني نكتب هنا في لا جوستيفيكاسيون exponentielle de x كتكون شي صغيره parce que exponentielle x plus 3 est toujours strictement positif وي monsieur شاهد فيكم يعطيني شنو هي لوبيراسيون ماتيماتيك اللي عملتها باش تزت من هاد ليطاب هادي كيبان لكم هاد الكورسور Oui, monsieur. كيفاش زدت من هاد ليطاب لهاد ليطاب ماشي اوبيراسيون ماتيماتيك تري سامبل من هنا لهنا La division. j'ai divisé par e ordinaire. puissance x plus 3 j'ai divisé par e puissance x plus 3 qui est un nombre strictement positif si je divise par un nombre strictement positif le sens de l'inégalité ne change pas أميرة ما جاوبتنيش على شكون هو داك الفيلسوف اللي كيقول لكم يجب التشكيك في اي حاجه حتى يثبت العكس شكون ماشي ديكارت ها ما عرفتش صافي واخا دابا غادي نرجع لهنا غادي الطريقه اللي اغلبيه ديالكم غادي يديروها غادي يدير الطابلو هنايا ديال تي او كاري يلا كمل امير انت اللي غادي تجاوب على هاد الشيء هذا تي او كاري بلس تي موان 6 لي راسين هما موان 3 و 2 à l'intérieur des racines signe contraire de a à l'extérieur des racines signe de a اشنو خاصني يكون هاد الشيء هذا نيجاتيف يلا كمل امتى كيكون نيجاتيف باقي ما كيبانليش كتبت شي حاجه صافي واخا ها واحد هذيك راه كاين واحد شويه ديال الروتر هنا هو غادي يبان دابا
مازال تي او كاري بلس عاد كيف صافي بلس تي موان 6. لي غاسين هما تي 1 و تي 2 راه حسبناهم قبيله هو موان 3 و 2. غادي نعملو الطابلو د السين ça s'annule en 2 et moins 3. À l'intérieur des racines, signe contraire de A. À l'extérieur des racines, signe de A. في الوسط موان على برا بلس وعلى برا هنايا بلس. هذا بلس هذا يلاه كتبت غير بلس بلس صافي مزيان. قرا هادي هادي انفيريور ا زيرو ياك. يعني عندي ديك الانترفال اللي هنا شكون اللي خصو يكون في هاد الانترفال هذا تي équivalent فين خصو يكون تي compris entre quoi et quoi moins 3 et 2 t compris entre moins 3 et 2 ياك غادي خصو يجي بين moins 3 و 2. يلا زيد كمل. شكون هو تي؟ هو او اكس E puissance x compris entre moins 3 et 2. بلاتي نتسنى هادشي هذا يكتب. ماشي قلتينا قبيله ما خصناش نعدلو بحال ايوا انا راه كنعدلو باش دابا انت سقسيتي قبيله علاش انا راه كنجاوبك علاش وباش نجاوبك علاش انت اللي غادي تكمل على هادي. يلاه كمل. E puissance x compris entre moins 3 et 2 زيد. غندخلو الان الان ما كايناش ديال moins 3 ما يمكنش حيت غادي توصلوا لهاد ليطاب هادي وغادي تخربقوا في الدماغ ديالكم وهذاك لي زيكزارسيس اللي غادي يجيو من بعد حتى هما غادي تخربقوا فيهم. داكشي علاش ملي كنقول لكم عملوا واحد الحاجه انا عارف علاش خصكم تعملوا واحد الحاجه. يلا شي حد اخر يكمل لي على هادي حتى هي راه عندها الطريقه ديالها نقدر نكمل. شي واحد يكمل. ماشي يقدروا يخدموا غير بويسونس اكس غير على il دو. faut justifier. شنو خصني نكتب؟ ممكن ندخلو الان في كاملين ولكن بالنسبه اللي غيكون هو موان 3 نيجاتيف دونك ميمكنش ندخلو الان. عاود مره اخرى. مسيو باش نجبرو ايه بيان سور. ايوا زيد. مسيو اذا جينا ندخلو الان على كلا طرفين موان 3 نيجاتيف دونك ما عنديش الحق ما الان تحيد هذيك الفكره من راسك ما كايناش tu n'as pas le droit. دونك ملي غتوصلوا لهنايا غادي تكتبوا هاد ليكريتور هادي E puissance x supérieure à 3 هادي elle est toujours vraie. E puissance x supérieure à moins 3 toujours vrai. Pourquoi toujours vrai هادي علاش هادي toujours vrai puissance x supérieure à 0. parce que exponentielle x est positif. Donc la partie هادي elle est vraie quel que soit x appartenant à R. Donc هاد l'écriture اللي عندكم هنايا équivalent E puissance x inférieur à 2. Justification car E puissance x est supérieur à moins 3 quel que soit x appartenant à R. عاد كتكملوا. Donc équivalent كناخذ غير هاد la deuxième partie ولكن ماشي غير ناخذ هذيك la deuxième partie sans justifier. Il faut justifier. أميرة فهمتي دابا علاش؟ فهمت. لان غادي يوقع لكم مشكل في هاد ليطاب هادي في هاد البلاصه هادي غادي يوقع لكم فيها المشاكل وهذوك المشاكل ما عندي ما ندير انا بالمشاكل. داكور غادي صافي هادشي اللي كاين بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 1.
غادي نمشي للإكزارسيس 2. نعطيكم هاد الطريقة، ولكن نتوما خدموا هاد الشي، هذا راه ليكزامان ناسيونال هاكا غادي يجيكم. L'exercice 2 fait une intégrale. دابا غادي نرجع لا كيستيون، نعطيكم دي زانديكاسيون هنايا. وديك الساعة نرجع لا كيستيون ديال لا كومبوزي. Une fonction f définie sur -1 par l'écriture suivante. كيفاش كنبرهنو على هاد l'écriture f de x égale هاد l'écriture هادي؟ شنو هي أبسط طريقة؟ نبدا ب f de x ونوصل لهادي، أولا نبدا بهادي ونوصل ل f de x. نبداو من الثانية باش نوصلو للأولية. كتبداو بالثانية، كتعملوا ريديكسيون او ميم دينوميناتور، توحيد المقامات، وغادي تخرج لكم نيشان هادي اللي هنا. ملي غادي تبغيو تحددوا اون بريميتيف دو اف، شنو هي ليكسبرسيون اللي ساهله؟ هاد لا دوزيام اكسبرسيون او لا بروميير؟ دوزيام اكسبرسيون. دوزيام اكسبرسيون سي بلو سامبل. عطيوني بريميتيف ديال هادي معاد. ان دومي اكس ان دومي ولا ان تيير؟ هادي راه اكس او كاري. كيبان لكمش واقيلا هادشي هداك؟ شنو هي البريميتيف ديال هادي معاد؟ اكس كاري. معاد كتسمعني؟ يسمعنيش واقيلا شي حد اخر؟ صفاء بريميتيف ديال اكس كاري. السلام عليكم، مبقى كيسمع حد؟ Monsieur un tiers x à la puissance 3. ان تيير اكس على بويسونس 3. شنو هي البريميتيف ديال 2 اكس؟ اكس او كاري. اكس او كاري، اولا كتعملو 2 اكس او كاري سور 2 كتجي اكس او كاري. بريميتيف دو 4 4 اكس. 4 اكس. بريميتيف ديال، حيدو هاد الويت على برا، بريميتيف ديال 1 سور اكس بلس 2. ln de x sur 2, ln sur ln de 8 ln de x plus 2. 8 ln ديال x plus 2 بلس كونستانت، لان اون بريميتيف ماشي وحده اللي كاينه. مفهوم هادشي اللي قلتو دابا عاد؟ وي. صافي. في لا كيستيون سويفونت كيطلبوا لكم ديتيرميني اف لا بريميتيف دو بوتيت اف qui s'annule en 1. شنو المعنى ديال qui s'annule en moins 1؟ qui s'annule en moins 1 plutôt. qui s'annule en moins 1 ça veut dire quoi؟ s'annule en moins 1 شنو المعنى ديالها؟ grand f de moins 1 égale à 0. grand f de moins 1 égale à 0 ومن تما كتحسبوا لا كونستانت. هادشي راه خصكم تخرجوا نتوما بوحدكم بوغ لا بروشين فوا. انتيغراسيون بار بارتي، شنو هما لي بارتي اللي غادي ناخذو هنايا بلاتي نشوفو شي حد اخر؟ دعاء، شنو هما لي بارتي؟ اسمها U هي الآلة. U de x égale ln de x plus 2 ou v' de x égale x au carré. صافي. بيان سور. نقدروا نقلبوهم قلت لنا نقدروا نقلبوهم. كتبداو بهادي فوا اكس كاري. ماشي ضروري، غير باش ما كتلفوش في لي بارتي اللي غادي تاخذوهم. يعني هذه هي لا بروميير بارتي كتسميوها اي دو اكس، و في بريم دو اكس هي اكس او كاري. وبيان سور مادام كاينه اون بروميير كيستيون فيها هاد لا فونكسيون هادي، راه ضروري ما يخرج لكم هاد الشيء هذا ديال لا دوزيام كيستيون عنده علاقه بهاد الشيء اللي فات دائما، لان ان اكزيرسيس ما يمكنش يعطيوك هاد لا كيستيون بوحدها وهادي بوحدها. الا كانت هادي بوحدها وهادي بوحدها، شنو خصهم يكتبوا لكم هنايا نورمالمون؟ شنو كيكتبوا لكم هنايا؟ لا كون ما غادي تكون حتى شي علاقه بين لا دوزيام كيستيون وبين لا بروميير كيستيون، شنو كيكتبوا لكم في ليكزيرسيس في الاول؟ Les deux parties sont indépendantes. Les questions sont indépendantes. صافي سي بون. ما كتبوهاش؟ إلا ما كتبوهاش ça veut dire ils sont dépendants.
نحاولوا تخدموا هادشي ديال pour la prochaine fois. دابا غادي نرجع لا كيستيون ديال خاولة ياك خاولة البار كاين هنا ولا مشات؟ Oui, monsieur. كنتي طرحتي لا كيستيون على لا كومبوزي دو دو فونكسيون ياك؟ مزيان composé. Bien sûr, la majorité des fonctions اللي كتقراوهم راه كيكونوا des composés de fonctions usuelles. شنو هما les fonctions usuelles اللي كتعرفوهم؟ كاينه la fonction qui a x associe ln de x. كاينه la fonction qui a x associe exponentielle x. وكاينه les fonctions polynômes. كاينه les fonctions rationnelles. Ok, la fonction racine. Racine carrée ou la racine énième. Ça fait, par exemple, la fonction suivante, f de x égale ln de 1 plus x. حاولة هذه فونكسيون usuelle يعني واش كاينه هاد لا فونكسيون هادي في هادو ولا ما كايناش؟ لا ما كاين. ما كايناش. هادي سي اون كومبوزي كتسمى لا كومبوزي بين بين اون فونكسيون ln و اون فونكسيون بولينوم. داكوغ؟ وفين غادي تحتاجو بالضبط هاد لي كومبوزي هادي فين كيتحتاجو؟ هما تقريبا لا ماجوريتي ديال بحال مثلا هادي x او لا جي دو x ايكال او بويسونس 2x. هادي فونكسيون usuelle ولا كومبوزي؟ usuel. لا وريها لي انا باش نشوفها usuelle فين هي، وريها لي في هادو. هادي سي كومبوزي entre fonction de x et la fonction exponentielle x. فين غادي تحتاجو هاد لي كومبوزي هادو في ليكزامان ناسيونال؟ غادي تحتاجوهم في واحد لو بوين. اسمع مزيان، غادي تحتاجوهم في لي ديريفي. نورمالمون عندكم واحد لا فورمول جينيرال ديال لا ديريفي gérant f de x prime égale f prime de x fois g prime de f de x. هذه لكن خصنا تكتب اكتبها صاحبي دغيا الله يهديك. كيبان لكم شي حاجه هنايا؟ جيرون اف دي اكس بريم عاد كتكتب ياك؟ شاف لا ديريفي ديال جيرون اف كتحسب بهاد الطريقه هادي، هي اف بريم دو اكس فوا جي بريم ديال اف دو اكس. ولكن هاد لا فورمول هادي لي زيليف بحالكم ديال الباكالوريا ماشي بحالكم لي زيليف ديال الباكالوريا كاملين هاد لا فورمول ما كتبغيش تدخل لهم في الراس وما كيفهموهاش. انا ما غاديش نحتاجها، نتوما ما غاديش تحتاجوها. اللي غادي تحتاجو هو لا كومبوزي ديال كيلكو كا بارتيكولي بالضبط ln ديال اون اكسبرسيون ديريفي. هادي سي اون كومبوزي ايغال بريم ديال لو نومبر اللي كاين في وسط ln سور لو نومبر. خاوله Oui, monsieur. هادي فونكسيون usuelle ولا كومبوزي؟ هادي اللي كندور عليها هنايا. Composé. كومبوزي بين ln وهاد لا فونكسيون اللي مدير ليها انا مثلث. داكوغ؟ Oh, هادي كومبوزي entre la fonction ln de x
ولا فونكسيون كي ا اكس اسوسي هاد لو نومبر اللي كاين هنايا. امتى كتكون فونكسيون ايزيويل؟ الا كان هاد لو نومبر هذا شحال إكس. اكس في لا كومبوزي غادي تحتاج هاد لا فورمول. باغ اكزومبل ليكزومبل ديال قبيله ال ان دو اكس بلس 1 شنو هي لا ديريفي ديالو؟ Un sur X plus 1. x plus 1 prime sur x plus 1. Donc j'ai 1 sur x plus 1 directement. D'accord. خصك تكتب هذه هي الاولى عاد كتب لهم لو ريزولتا. ها واحد لو كا فاش كنحتاج لا كومبوزي. لو كا الاخر فاش كتحتاج لا كومبوزي او بويسون شي حاجه ديريفي ايغال شحال كيفاش كنحسبوا لا ديريفي ديال هذه؟ ديك الحاجة ديريفي فوا إكسبونونسيال ديال حتى هذه سي اون كومبوزي. سي لا كومبوزي اونتر لا فونكسيون اكسبونونسيال اي لا فونكسيون كو جي نوتي étoile. شنو اخر اللي فيهم لا كومبوزي؟ racine. Racine de u de x. Dérivé. u' de x sur 2 racine de u de x. صافي. هادشي فين كتحتاج لا كومبوزي. الا جاتك لا كومبوزي غادي تجي مكتوبه بهاد الطريقه هادي امبليسيتمون ماشي اكسبليسيتمون. ما غاديش نقول لك سوا لا فونكسيون كذا وكذا اللي هي لا كومبوزي دو تيل تيل. غادي خصك تعرف على لا كومبوزي. شنو لا كيسيون ديالك بالضبط باش نشوف واش جاوبت ولا ما جاوبتش؟ جاوبتيني. جاوبتك ياك. سمعوا مزيان هذاك الشيء ديال اللي عطينكم في البروغرام ديال لي زانستركسيون اوفيسيال اللي كاينين في ليكزامان ناسيونال. ما تبقاوش تفليو في هذاك الشيء وتبقاو دوزو حرف بحرف. شوفوا لي زيكزامان ناسيونو ابارتيغ دو 2008 راه ما يمكنش تجيكم شي تمرين ما كاينش تما. داكور. اما شنو غادي يعملوا لكم بالسلامه كاع؟ شنو غادي يعملوا؟ غادي ياخذوا هذاك الشيء غادي يبدلوا فيه شي ارقام صافي بوان. الا خدمتوا لي زيكزامان ناسيونو سي تري بيان. بلا ما تبقاو تفتشوا على بحال ما عرفت شكون اللي صيفط لي البارح شي حاجه على ماشي واخا تعاود شنو قلت لي زيكزامان على لي زيكزامان ناسيونو كتخدموا من 2008 لدابا. هما هادوك اللي في 2008 2009 2010 هادوك واقيلا غادي يجيوكم شويه صعابين لان كانوا صعاب افيكتيفمون. انت بدلو السيستيم ابارتيغ دو 2011 2012 ديك الساعه تبدل شويه السيستيم ديال ليكزامان ناسيونال. دونك خدموه من 2012 للفوق حتى 2019. عندكم لي سوجي وي ماشي ايوا خدموهم مزيان سيتو. ما تبقاوش تسقسيو على شي حوايج. هذاك البروغرام بحال دابا مثلا شي حد فيكم بلا ما نذكر السميه صيفط لي هذا البوان هذا شنو هذا البوان لو بوان في لي سويت فين هذا الشيء دابا. عندها لو كادر ريفيرونسيال ديالكم نتوما مكتوب هنا بالعربيه. نشوف الا كاين شي واحد بالفرنسي. شنو عندكم دابا؟ ما عندكم والو؟ نو مسيو. صافي باقي مكتوب هنا بالفرنسي. صافي داكوغ غادي نرجع لكم لي سويت. هنايا في هاد لو بوان واحد لاليف منكم البارح صيفط لي هادي استعمال l'utilisation des suites
dans des problèmes variés. هذه كتبان لكم هنايا شنو هما لي بروبليم فاريي لي بروبليم فاريي هو باغ اكزومبل l'utilisation ديال لي سويت في ليبارني بانكير باغ اكزومبل كنعمل واحد الرصيد في البنك بواحد النسبه سنويه كذا وكذا dans combien d'années le capital sera tel et tel او لا في le développement ديال في الديفلوبمون ديال اون بوبولاسيون دو بكتيري بلاتي نعطيكم لي زيكزامبل راه عندي هنايا واش عمركم شفتوا هادشي هذا في ليكزامان ناسيونال ديال المغرب ها كيبان لكم هادشي Oui, monsieur Pérez. عمركم شفتوا في l'examen national ديال المغرب شي سوجي بحال هذا une société produit des bactéries pour l'industrie en laboratoire elle a été mesurée que dans un milieu nutritif كذا وكذا etc etc دونك هنا شنو هو هذا لو سوجي هذا اللي كاين هنايا هذا سي ان بكالوريا فرونسي داكور l'étude de l'évolution d'une population bactérienne ماشي population ديال بنادم ديال لي بكتيري داكور وباش كتخدم هذه كتخدم بلا سويت داخله فيها اون فونكسيون في الاخر اتسيتيرا اتسيتيرا هو عاود في الكونترول دو كاليتي هادو بحال لي زابليكاسيون ديال لي سويت في لا في كورونت دابا نتوما في لي زيكزامان ناسيونو اللي من نهار انا من نهار كنت خدام هادي صافي جو سي با كومبيان دو طون ما عمرو جا شي اكزرسيس ديال لي سويت فيه بحال هادشي هذا دونك بلا ما تحمقوا الراس ديالكم اكثر من القياس شوفوا لي زيكزامان ناسيونو اللي قلت لكم راه ما يمكنش يجيبوا لكم شي حاجه من غير هذاك الشيء داكور مزيان الانسان يطرح الاسئله علاش هادي وهادي وهادي سي بيان ولكن في ليكزامان ناسيونال راه ما غاديش يجيبوا لكم هاد التخربيق هذا اوتر كيسيون الاساتذه كاين حتى كيستيون شي كيستيون شي كيستيون كيف ما كانت بقاو تسجلوا لي كيستيون ديالكم في شي مذكره ديروا واحد المذكره وبقاو تجمعوا فيها لي كيستيون ديال المات وديال الفيزيك وديال اللي عندك فيها شي حاجه كتجمعها باش ما ننساش اميره شي كيستيون شكون اللي كان غادي يهضر دابا عاد عنديش يلاه يا شدا عندك قالك ما عندكش غير اسكت بقى عندك بزاف ديال لي كيستيون بقى تكتبهم بقى تكتب شي مذكره دابا ما باليش عرفتي علاش حيت ما كتكتبش كتب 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 غادي تقول مثلا دوما عندي السيونس ديال كذا وكذا غادي نطرح هاد لا كيستيون وهادي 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 شي حد اخر دعاء وي مسيو شي كيستيون ما عنديش عندك بزاف ديال لي كيستيون بقاو تجمعوا لي كيستيون ديالكم خديجه خديجه انت ما نسقسيكش صافي سير لعب خوله جيريمي كتكون عندي شي كيسيون كندخل عليك دخل عليا زعما مالك وليتي ترن موعد واخا صافي داكو صافي مزيان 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 هاكوك بقاو اللي عنده شي كيستيون يصيفطها باش نبقاو تربحوا شويه ديال الوقت موعد موعد مشى يتغدى واقيلا مراق رفيده وي مسيو ما عنديش شي كيستيون صافي صافي الشباكي صافي بون كوراج والله يعاونكم ما تخافوا ما تدهشوا
ليكزامان ناسيونال ديال هاد العام هذا راه غادي يكون لو بلو فاسيل ديال هادي أكثر من 20 عام. يعني النصيحة اللي غادي نعطيكم دابا هادوك القواعد، هذاك لو ريزومي اللي عطيتكم اللي فيه القواعد راه كان لي حدايا هنايا. مادام دابا زولوا لكم هادوك لي لوسون الاخرانيين راه ما كيبقاش لكم بزاف ديال لي باج عندكم هنا غير شي، وهداك الشيء كامل ماشي ضروري هداك الشيء كامل، راه كاين شي حوايج اللي ما غاديش تحتاجوهم. بون كوراج و على بروش ادما ان شاء الله. حاولوا تخدموا هذاك ليكزامان اللي صيفط لكم المره اللي ما جاي غدا صافي. D'accord, merci. داكوغ ميرسي. ربي يعاونكم. ميرسي. Merci. ادما ان شاء الله. سلامة. السلام عليكم. باي باي. عليكم السلام.